كما قلنا هادو هما suffixes. شنو هما لي suffix؟ لي suffix هما هادوك الحروف اللي كنزيدوهم ولا كنضيفوهم في الاخر ديال الكلمه، وملي كتضيفهم في الاخر الكلمه كتفقد داك المعنى ديالها الاصلي، ونقدروا نقولوا انها كتولي ما كتبقاش مثلا بحال ان فيرب. ملي كتضيف له واحد السوفيكس كيقدر يكون ان نون كيولي اسم، ولا يقدر يولي ان ادجكتيف اتسيتيرا. اوكي دونك suffix هما الحروف اللي كنأجوتيهم في الاخر ديال الكلمه. that are letters that are added at the end of a word and change its meaning. اوكي المعنى ديالها تشونجا المعنى ديالها. دابا غندي نشوفوا لي سوفيكس منين كنأجوتيهم واحد الكلمه كيعطيونا ديك الكلمه كتولي كتلعب دور الاسم nouns. ها هما ملي كتشوف هاد الاخر هذا ديال الكلمه كتقول هذاك راه النو. اوكي عندنا شن for example education ولا evaluation تقييم. اوكي ولا كنأجوتيو meant بحال payment خلاص payment يا إما payment or agreement الاتفاق agreement. ans or ans يعني ans يا إما بالأ يا إما بالأو. مثلا acceptance قبول كتكتب بالأ، ولا reference كتكتب بالأو الريفيرونس ديال شي حاجة. اوكي مصدر. ism بحال اللي كنا شفنا feminism هي ديك الحركه ديال النساء ديال المساواة بين الجنسين، ولا الكريتيسيزم الانتقاد النقد criticism. T عندنا certainty يعني متأكد certainty or safety الأمان safety. عندنا ness kindness هي اللطافة or happiness سعادة. اوكي دابا ندوزو لي سوفيكس. ملي كتشوف هاد لي سوفيكس كتقول اوتوماتيكمون هذا سي ان ادجكتيف صفة. full يعني skillful ماهر skillful يا إما skillful يا إما wonderful رائع هائل etc. دابا full هي شي حاجة بزاف يعني full ماهر جدا. دابا less هي الضد ديال full. هذه الا كانت بزاف هذه كتكون منعدمه less. شي واحد ما عندوش job كتقول jobless يعني ما عندوش خدمه كتقول jobless. شي واحد ما عندوش house ما عندوش home كتقول homeless بدون منزل homeless. دابا and you can say excellent شي واحد excellent. urgent هي شي حاجة urgent يعني urgent. and تقدر تقول مثلا brilliant or pleasant
pleasant يعني joyful. Pleasant. All you can say general يعني بشكل عام. General. Natural طبيعي. اوكي. دابا غادي ندوزو لي prefixes. البريفكسز هما دوك الحروف ماشي دابا اللي كنضيفوهم لاخر الكلمه، ولكن كنضيفوهم في الاول ديال الكلمه. يعني letters added at the beginning. added at the beginning au même temps كيشونجيو المعنى. and change added at the beginning that change the meaning. Okay. أول حاجة عندنا هاد البريفكسز، هادو هما لي بريفكس اللي كنأجوتيو، وهاد البريفكس غادي نقولوا شنو هما اصلا شنو كيعنيو. اوكي. وعاد نعطيو ان اكزامبل. مثلا انتر هي between، ملي كتزيدها كتعطيك المعنى ديال ما بين. انتر هي between. نعطيو اكزامبل. international. اوكي. international. for example extra هي شي حاجه اكسترا يعني beyond يعني اضافه بزاف. اوكي. هي beyond. نقدروا نقولوا extra curricular ولا extra hours، ساعات الاضافيه extra hours. intra هي داخل. intra هي inside. example مثلا intracellular هي داخل الخلايا. intracellular. okay. intracellular. and under هي تحت. under نقدر نقولوا هي beneath، تحت. مثلا under water. تحت الماء. over هي أكثر من يعني more than. over يعني شي حاجه مثلا طابت بزاف غتقول overcooked. يعني بزاف. super هي above يعني فوق. super هي above. sorry. نقدر نقولوا superstar. superstar. النجوم مثلا. hyper هي أكثر من above. hyper هي excessive. اوكي. شي حاجة excessive. example نقولوا مثلا hyper active يعني شي واحد مفرط في النشاط ديالو، مفرط حركي بزاف. hyper active. اوكي. دابا هادو كانوا هما دوك البريفيكس اللي كنأجوتيوهم في الاول ديال الكلمه. اوكي. عندنا هاد لي بريفيكس هادو وعندنا هاد لي بريفيكس هادو اللي كيعطيونا ضد ديال الكلمات اللي عندنا. اوكي. ضد الكلمه هما هادو. عندنا this, in, am, all and an. نعطيو اكزامبل. this مثلا عندك appear شي واحد ظاهر قدامك كتشوفه، كتقول الضد ديالها هي disappear.
ou bien اتفاق عدم الاتفاق disagree. incorrect يعني شي حاجة خاطئة. correct incorrect. شي واحد visible و invisible. visible invisible. باين. impossible و possible. okay impossible. impossible or impolite. شي واحد مؤدب. polite impolite غير مؤدب. impolite. ill يعني مثلا شي حاجة لوجيك. illogical illogical illogical. illogical we can say as well legal يعني شي حاجة قانونية. illegal. legal or illegal. okay and نقدروا نقولوا unusual شي حاجة usual معتاد عليها وشي حاجة ما معتادش عليها. unusual. or happy unhappy. okay unhappy. هادو هما كانوا الopposites ديال البريفكسز اللي كان اجوتيهم كيعطيونا لو كونترير ديال الكلمات. اوكي يعني يسوفي تحيد هاد ام ان ذس ال هذا وغادي يعطيك الاوبوزي الاخر الكلمه العاديه. دابا نعطيو دي زيكزامبل بالنسبه لي سوفيكس اللي شفنا في الاول suffixes. for example after few negotiations they reached an agreement. agreement هي لو نو اوكي ديال اللي زدنا ليه السوفيكس اللي زدنا ليه meant يعني مفاوضات بعد مفاوضات قليله توصلوا الى اتفاق. اوكي or نعطيو l'adjective excellent. Sophia is an excellent and brilliant student. يعني صوفيا هي واحد الاليف واحد تلميذه excellent يعني مجتهده. okay and we can say for the prefixes English is an international language يعني اللغة الإنجليزية هي لغة عالمية. or we can say underwater. can you swim underwater؟ هل يمكن لك السباحة تحت الماء؟ or that meal is overcooked. هذه الوجبة هي جد مطبوخة. okay or we can say here I disagree with you in that point. يعني أنا لا أتفق معك في هذه النقطة. or we can say what you have written is incorrect. ولا نقدر نقولوا don't be impolite. لا تكن عديم الأدب. okay I hope that this lesson was clear enough for you. ودابا ان شاء الله الدرس الموالي غادي يكون على speaking واللي كيهضر على addition and concession. okay bye.